السلام عليكم خواتاتي، صباح الخير. واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. شوف، اليوم جيتكم بواحد الفكرة، فكرة بسيطة وسهلة. مع قرب رمضان والحيه راها قريبه، كاين بزاف يبغوا يديروا les congelés. sincèrement ما نقول لكمش وما نكذبش عليكم، انا من الناس اللي ما ديرش صباح congelé في الفريجيدير، ما نحبش congelé. mais جات الخطرة فكرة في راسي، ماشي غير جات خطره فكرة في راسي، وانما بحكم ما شفت الناس في دار رمضان غلات الصوالح وعادوا شغل يغلوا صوالح بزاف بزاف فوق حدها، كيما هذا اللي يدير 15,000 دركا ولا 10,000، تلقاه في رمضان ولا يدير حتى 60,000. علاه 50؟ انا من الناس اللي ضد ال congélation، mais لا غالب، كي تحتم عليك خير من قعدي تروحي تشري ب60,000 مضروب في ثلاثة ولا مضروب في ربعة. اضطريت ندير كيما انا هذا اللي ما راني congelé ته معكم. بغيت نشارككم هذا اللي هذه حبات عليه ما شاء الله، تشوفوا قداه. ها وين حبات ثاني صغار، تشوفوا. حبيت نجرب معكم، ها وين congelé ها congelé. حبيت ندير تقريبا زوج، ربعة، خمسة، ستة كيلو. حبيت نجرب معكم ثاني البرتقال. البرتقال انا راه في prix مليح معقول، راه بين 10,000 حتى ل8000، كي بين 800 دينار الى 100 دينار. دوك انا كيف ندير؟ بين 80 دينار، بين 100 دينار، اي بين 10,000 و 8000. كيما انا راجلي كل خاطر يجيب لي كيلو تشين، قلت انا مرات ما ناكلش بالكامل، ناكل حبه ولا زوج، بحكم انا راني شغل شبعنا منه، يبقوا لي دوك الحبات. قلت كيفاه ندير؟ نخير الحبات اللي تكون زين، كيما هذه انا ما نديرهاش. هذا اللي تبقى لي كل يوم يعجب لي نقبض انا هذيك الحبة تاع البرتقال، نمسحها مليح حتى انا منفخه كيما راكم تشوفوا. كاين اللي تقول لك انا نروح نغسله كامل، انا ما نفضلش تغسليه كامل، parce que علاه؟ نبغي غير نمسح، مش راح تاكليه. ان شاء الله بربي في رمضان كي تحبي تجبديه و décongeler زيدي غسليه. ديري حبه كيما هكا، نقيها مليح، نقيهم كامل، وقبضي الحبة الورق تاع الالومنيوم. كيما كتشوف الورق تاع الالومنيوم عنده الظهر وعنده الوجه، انتي قبضيه من الوجه تاعه، قبضي بحال حبه هكا، وقبضي على هاد الجهة اللي كتشوف فيها براق. قبضي برتقالة تاعك كيما هكا، خبيها بهذه الطريقة هكا وزيري عليها مليح. شوفوا التشينه عندي راها عاصية ما شاء الله، راهي كامل البرتقالات هذه نخدمهم معاكم. شوفوا خواتاتي، غير مسحي هذيك البرتقاله هذه نيشان ماشي مجروحة، هذا فقط الثقبه تاعها. ديري بهذه الطريقة، ما normal، ما تقوليش الومنيوم ولا، وانما يبقى لك شيء ما شاء الله. شوفوا على هذه الجهه البراقه، نضبط انا الالومنيوم تاعي، دير لها هاك كامل كيما هكا، كيما تاني الحبة. لا، ما نفضلهاش هذه مليحة. ماما نديرو. وماذا بكم؟ ماما. نديرو. ندسوها ماما، ندسوها الرمضان. هذه بنتها سقسي فيا ماما ونديروها. المهم خواتاتي، امرا فضلا وليس امرا، ديروا لي j'aime و partagez الفيديو تاع الفائدة. مسحي برتقالتك، صدقوني جربيها انت ما كيخسروا حتى جربي انت في اول مرة، جربي وتشوفي بعينك النتيجة. شوف، راح نلمها هاك هكا هاك كامل. هذه الحبة الوحيدة اللي حنعطيها لبنتي. انا كل ما يجيب لي، كل يوم يجيب لي حبه كيما هكا، صاي ما تاكلش. قلت له راكم شبعانين من حنا نخبو، راه باقينا فقط 20 يوم لرمضان، حنا نخبو لهذا. شوف الموسم هذه ماشي مخبشه بزاف، صح مليحة، خيرها. نقبضو بهذه الطريقة ورق الالومنيوم. ماذا بيك يكون حبات شغل صغار وشابين. ها من بحبات انا هذا البوتيتشين راح نحالجي. كاين حاجة نروح نوريها لكم، تقدري ديري porte-manger هادو، تقدري ديري هادو. انا هادو تاع الفراوله اللي يجوني ما نمنحهمش كيما بحال هادو. كيفاه ندير؟ نفتح نخبي تاعي حبه ولا زوج. صاي ما تاكليهاش ماما، حطيها هكا ما تجينيش. ندير زوج حبات بهذه الطريقة ونقفل عليهم مليح. تقدري ديريهم في sachet normal كيما هكا، ديري في sachet normal كيما ديري في ال congélateur. انا عندي فريجيدير وعندي congélateur، حنديرهم في ال congélateur ما يدوليش l'espace. انت هاد قطع لك الالومنيوم، زيريها هكا وخلاص، ديريها في ال congèle كيما انا هادو، كيما هادو. كيما عندي porte وحده اخرى ثاني راك تشوفوا فيها تاع الفراوله، انا هادو ما نقصهمش نستافد منهم. هاهم هنا هكا نبلع عليهم مليح هنايا. في رمضان غير نجبد حبه زوج نديكونجيلهم. Voilà هكذا كما راكم تشوفوا كونجيليهم كامل. زوج حبات اللي خبيتهم هنايا. كل ما يجيب لك راجلك كيلو ولا زوج ولا اللي كليتو كليتو، اللي ما كليتوش قبل مسحيه خدمي كيما دزي في congélation، ما خاسرة والو. ما تروحي تقولي لا جيب لي 20 كيلو ولا 5 كيلو ولا 6، بالعكس بهذه الطريقة كل ما يجيب لك زوج كيلو كيلو اللي كليتيه كليتيه، اللي ما كليتيش في ذاك النهار خدمي كيما ديري في congélation. غدو من داك ثاني يدير لك كيما يجيب لك ثاني ديري كيما هكا حتى تلقاي روحك دسيتي واحد 4 كيلو 5 كيلو فيهم بركة في رمضان. رمضان مش راح ناكلو غير شي حبه ولا زوج تبدلي بهم ال fruits اللي تاكليها. المهم خواتاتي ما تنسونيش ب les j'aime و partage الفيديو ومع السلامة. وان شاء الله بربي راح ندير لكم فيديو واحد اخر تاع الثوم. انا الثوم استنوا دوك نوريكم. انا الثوم تاع دركا مش الثوم اللي نشري في رمضان. الثوم اللي نشري في رمضان هذاك تاع الزلالط يجي فيه القشور بزاف، ما تجي تكري حبه الثوم تكريها فتيته. انا درت الثوم اللي يجي دركا خبي واحد sachet ولا زوج، خبي واحد ولا زوج وندسون عندي رمضان، على الاقل ناصف به رمضان بيت ما هبطت شوية الاسعار. Parce que في رمضان الله يهدي التجار، الله يهديهم الله يهديهم، صدقوا ام تصدقوا القليل مش راح يعيش معاهم، مش دايرين حساب القليل خلاص. الاسوام رايحة وترتفع، ال prix يخلع، يقولوا لك الغلا ما عندناش، راه ما دخلش السلعة. هي كل خير موفر في بلادنا والله العظيم. بعض المنتوجات راها تتقاس في المزابل في المزبلات وما تجيش لل marché والاسواق وتتباع بحكم يبقى السومه للسقف. الله يهديكم وان شاء الله بربي ديروا حساب ربي والعبد والفقير. ومع السلامة ان شاء الله، فرصة اخرى ان شاء الله. Les j'aime وبارطاجوا الفيديو، وان شاء الله خاطر جاي ندير لكم فيديو تاع ال jus تاع البرتقال والليم كيف تخبوه كيف تخدموه، ندير لكم مربى البرتقال. مع السلامة، فرصة اخرى ان شاء الله، bye.